موضوعنا النهارده هيبقى نزلات البرد، اسبابها، علاجها، وطرق الوقايه منها. يلا بينا نبدا. يلا نبدا. السلام عليكم، اهلا بيكم من جوه الصيدليه. انا عمرو ابو بكر. تعبان، مصدع، عندك برد. تخيل نزلات البرد بتحصل للشخص البالغ مرتين لاربع مرات في السنه. تخيل ان العدد ده بيتضاعف مع الاطفال، خصوصا الاطفال اللي في المدارس، بيحصل تقريبا 6-8 مرات في السنه. في اكتر من 200 نوع من الفيروسز ممكن يسببوا نزلات البرد، اشهرهم هو الراينو فيروس والكورونا فيروس والانفلونزا. تخيل ده ممكن يكلف مجهود وتعب قد ايه. نزلات البرد هي رحله بتكون في جسمك مدتها تقريبا 7 ل 10 ايام. ممكن نقسمهم على 3 مراحل. المرحلة الأولى هي مرحلة العدوى، ودي بتاخد تقريبا 48 ساعة. بيحصل فيها إيه؟ إن الفيروس بيخش الخلية. طب إزاي بيخش الخلية؟ خلينا نركز في الموضوع ده. الفيروس إشارته سالب والخلية إشارتها موجب، فبيحصل بينهم انجذاب زي المغناطيس كده، وبيبدأ يخش الخلية. أول ما بيخش الخلية بيعمل إيه؟ بيبدأ يتكاثر، يبدأ يكتر كتير جدا. في اللحظة دي أنت بتبدأ حضرتك تحس إن أنت عندك برد. تبدأ تعمل إيه؟ بيجي لك أعراض زي العطس، فتبدأ تحس وتقول الجملة الشهيرة: يا جماعة أنا حاسس إن أنا هاخد برد. المرحلة الثانية هي مرحلة إيه؟ مرحلة ظهور الأعراض، والمرحلة دي تقريبا بتاخد من 4 ل 5 أيام. بعد ما الفيروس بيبدأ يتكاثر في جسمك، الجهاز المناعي بيبدأ يطلع الأجسام المضادة عشان تبدأ تقتل الفيروس ده، وده اللي بيخلي عندك تظهر الأعراض الكتير اللي هنشوفها كمان شوية. المرحلة الثالثة هي مرحلة زوال الأعراض، تقريبا بتاخد يومين أو 3 أيام. تبدأ الأعراض في الزوال، سواء أخدت دواء أو ما أخدتش دواء. طيب أنا ليه باخد أدوية كتير من الصيدلية وبروح للصيدلي وبيديني؟ هقول لحضرتك كل اللي أنت بتاخده من الصيدلية ده عشان تكفر الأعراض أو يغطي الأعراض اللي بتجيلك. أول حاجة بتبدأ معاك العطس الكتير، تاني حاجة الانسداد الأنف، سيلان الأنف، الكحة، تنتهي معاك بالالتهاب الزور. تعالوا نشوف مع بعض عشان ما ندخلش في مصطلحات كتير. هما بالظبط ثلاث فروقات اللي ممكن تميز لك قوي ما بين انت عندك فلو او انفلونزا او عندك كومن كولد. ايه هما؟ اول حاجه حديه الاعراض. حديه الاعراض مع الانفلونزا انت بتلاقي الاعراض بتظهر جدا بسرعه. مع الكومن كولد او مع نزلات البرد لا، الموضوع تدريجيا وبيكون بسيط اكتر من الانفلونزا. طيب ارتفاع درجة الحرارة مع الانفلونزا بيكون عالي جدا وبيوصل 39 و40، اما مع الكومن كولد بيكون نادر او بيبقى سلايد فيفر، يعني بترتفع درجات الحرارة حاجات صغيرة. ولان درجات الحرارة بترتفع فبتحس برجفة، اللي هي الرجفان اللي بيحصل مع الانفلونزا ومش بيحصل مع الكومن كولد. ودي الفروقات الجوهريه، واكتر حاجه الدكاتره بيفرقوا بيها ما بين الاثنين هو ارتفاع درجه الحراره المفاجئ. طب تعالوا نتكلم عن الادويه المتوفره. اول حاجه لازم تعرفها ان هو ده سببه زي ما اتكلمنا فيروس انفكشن، تمام؟ فمش هينفع تاخد خالص اي انتبيوتيك، واي انتبيوتيك هتاخده هيضر جسمك اكتر ما هيفيده. طيب بما انه فيروس انفكشن، طب احنا ممكن ناخد تاميفلو. هقول لك التاميفلو جميل جدا، بس لو اخدته في اول 48 ساعه من العدوى ويكون بيشتغل اكتر على فيروس الانفلونزا. احنا قلنا من شويه ان الكومن كولد او نزلات البرد في اكتر من 200 نوع فيروسز معروفين بيسببوا الكومن كولد، فالتاميفلو هنا ما هيكونش فعال بالشكل اللي احنا عايزينه. في اختراع جديد لسه نازل السوق يمكن من شهور قليله، وهو البيتادين كولد ديفنس. البيتادين كولد ديفنس ده في ماده اسمها كاراجلوز، اكتشفوا ان الماده دي ليها تاثير مضاد للفيروسات. طب انت قلت لي ان في اكتر من 200 نوع، يبقى كده هو هيشتغل على اي نوع منهم. هقول لك الجميل في الموضوع ان هو مش بس امن، لا وبيشتغل على كل انواع الفيروسات، لان هو ببساطه ما بيدخلش جوه الخليه ومش بيتفاعل مع اي حاجه في الخليه. هو الكاراجلوز ده بيستخلص من اعشاب او من طحالب البحر، فهو حاجه بوليمر كبير كده، مركب كبير شويه واشارته موجب. فالاشارته موجب ده، واحنا قلنا قبل كده ان الفيروس اشارتها سالب، فبيبدا يحصل انجذاب بناء. خليني ابسط لكم الموضوع. تخيلوا ان هي واحده ست حلوه قوي، اشارتها موجب، واقفه لابسه دريس احمر وواقفه قدام محل، فكل اللي رايح واللي جاي هيبص على مين؟ هيبص عليها. هو ده اللي بيحصل.
بيحصل انجذاب ليها فيبدا تتراب او تمسك الفيروس وتمنع الفيروس ان هو يتكاثر جوه الخليه. فهو هيديني الفعاليه المطلقه لو انت استخدمته في اول 48 ساعه، اللي هي امتى؟ اول ما تحس ان انت عندك برد، اول ما تبدا تعطس تبدا تستخدمه 3 مرات في اليوم. طيب لو انا نسيت او انا ما حسيتش بيه ودخلت في اعراض البرد، هل لو استخدمته هيكون فعال؟ هو مش هيكون فعال انه يمنع النزلات البرد زي لو استخدمته في اول 48 ساعه، لكن العلماء اكتشفوا ان انت لو استخدمته حتى وانت عندك برد ان ده بيقلل بنسبه 30% من حده الاعراض ومن طول المده. بدل ما هتبقى 7 8 ايام لا هتبقى 4 ايام، بدل ما هتبقى 10 ايام هتبقى اقل. زي ايه؟ كل الحاجات اللي موجوده في السوق زي ما قلنا بتقلل الاعراض. اشهرهم انت لازم تستخدم حاجه مضاد للهستامين او حاجه للحساسيه. تمام، ليه؟ عشان تبدا تقلل موضوع الحكه اللي عندك وتبدا تقلل موضوع العطس الكتير، زي الحاجات اللي موجوده في الزلزال والارياس. ممكن تستخدم، واكيد بيبقى معاها حاجات مضاده للاحتقان عشان تبدا يخليك تتنفس بسهوله، واحيانا بيكون معاها حاجه مسكن للقلب. وفي الاغلب بتلاقي كل الحاجات دي مع بعض في ايتم واحد او في برودكت واحد، زي اللي موجوده في البنادول كولد اند فلو او موجوده في ماكس كلير او كونجستال. كل الحاجات اللي موجوده في السوق كل ده بيحاول يقلل لك الاعراض اللي عندك. احنا اتكلمنا ان من ضمن الاعراض هو التهاب الزور، وهنتفاجئ مع بعض بالحاجات اللي احنا هنعرفها دلوقتي. تخيلوا ان التهاب الزور اللي بيحصل بسببين لو انت عندك برد. اول حاجه زي ما احنا قلنا ان انت الانف بيكون مسدود، فانت بتتنفس طول الوقت من الفم، وده بيعمل دراينس او بيعمل جفاف وبيخليك بيعمل التهاب. والاكتشاف الثاني ان تقريبا من 85 ل 90% من التهاب الزور بيكون سببه فيروسي، فانت لما تجري وتاخد انتيبيوتيك او تبدا تستخدم حاجه مضاد للبكتيريا مش هتفيدك خالص. طيب اعمل ايه لو انا عندي التهاب الزور او انا عندي نزله برد؟ دايما اخلي عندي حاجه زي البيتادين جارجل. البيتادين جارجل ده في حاجه اسمها بوفيدون ايودين. لو انا بكلم الصيادله، طبعا كل الصيادله عارفين ان البوفيدون ايودين او البيتادين يفضل ان هو يستخدم مش مخفف بالميه، ودي المعلومه اللي عند اغلب الناس ممكن ما تكونش صح قوي. البوفيدون ده حاجه زي الحامل، بيتحط بيشيل الايودين عشان الايودين لو لوحده بيكون سام وبيأثر على الخلايا نفسها. طيب البوفيدون ده لو انا فكيت البوفيدون من الايودين، فالايودين يطلع ويديني التأثير اللي هو ايه؟ تأثير مضاد للفيروسات. عشان كده احنا بنخفف البيتادين جارجل، بناخد 1 ل 2، يعني بناخد لو خدنا 5 مللي نحط عليهم 10 مللي ميه ونبدأ نتغرغر بيهم لمدة 10 ثواني. في خلال 30 ثانية البيتادين جارجل بيديك الافكت، بينهي تماما على كل الفيروسز اللي موجودة في الحلق. طبعا كل الناس رابطة فيتامين سي ان هو بيزود المناعة وان هو كويس جدا مع نزلات البرد. الجميل في الموضوع ان مفيش ولا دراسة بتثبت ان في علاقة ما بين فيتامين سي والمناعة. هو كل الموضوع ان فيتامين سي لما انت بتستخدمه بتركيز اعلى من 1 جرام في اليوم ده بيديك طاقه، ولما بيبقى عندك طاقه بيبدا يقلل شويه من الاعراض اللي احنا اتكلمنا عنها شويه، التعب والاجهاد وشويه الصداع. فده الناس ربطته بالبرد. عندك برد خد فيتامين سي عشان يزود لك المناعه، هو بيزود لك الطاقه. انا انصحك انك تاخد فيتامين سي، ولو هتاخد فيتامين سي استخدمه الصبح، بس يفضل لما تيجي تستخدم فيتامين سي اختار نوع يبقى معاه زنك، لان الزنك معروف ان هو ليه تاثير مضاد للفيروسات وليه تاثير كمان ان هو يرفع المناعه. ايه هي الخلاصه؟ الخلاصه ان نزلات البرد تقريبا بتقعد 7 ل 10 ايام، كلها تعب وكلها عطاس وزكام. طيب عشان نقلل الفتره دي او نمنعها حتى، يبقى لازم نعمل الاتي. اول حاجه تستخدم حاجه ليها مضاد للفيروسات امنه وطبيعيه تماما، زي ايه؟ زي البيتادين كولد ديفنس. طيب ده تخليه عندك في البيت وتخليه في اللانش بوكس بتاع الولاد، اول ما يحس ان هو تعبان او ما تحس ان انت بتعطس على طول تبدا تستخدمه. استخدم حاجه فيتامين سي معاها زنك عشان يبقى ليها مضاد للفيروسات وترفع لك المناعه. اول ما يبقى عندك الاعراض تستخدم حاجه عشان تقلل لك حده الاعراض وتخليك مش حاسس بالام الموضوع. استخدم الغرغره اللي يكون فيها بوفيدون ايودين على الاقل 2 في اليوم اثناء ما يكون عندك نزلات البرد. في حاجه جميله جدا ممكن تستخدمها، يمكن حاجه مش موجوده في اغلب البلاد، يمكن موجوده دلوقتي في الامارات بس، وموجوده هي مشهوره جدا في المانيا، حاجه اسمها جوليمرتول. ودي
دي بالظبط حاجه طبيعيه جدا، كانك بتاخد كانها كبسولات فيكس لما بتستخدمها فبتفتح الموضوع معاك تماما، فممكن تبقى من اجمل الحاجات اللي انت ممكن تستخدمها مع البيتادين كولد ديفنس. دي كانت نهايه اول فيديو في الموسم الثاني من جوه الصيدليه. اشكركم جزيل الشكر واتمنى الفيديو يكون عجبكم. استنونا في حلقات جايه كتير من جوه الصيدليه. السلام عليكم.